عند سماعي للموسيقى أدركت أن النوتة أنثى، فهل يا ترى أن بيتهوفن كان يعزف لقلبه الذكري أم لروحه الأنثى أم لأنثى روحه؟ أيقنت حينها أن كل فتاة هي موسيقى، وكل رجل هو إيقاع لجمالية تلك الموسيقى. اشحلات اسمك لون تفعيل تتغنت. الله. يمن نظراتك تسولف شجر وطيورك التمت. الله. يقع القمرة من كل صوب بيا وياي نهر بيا، إذا أعطش أريد إنسان شابع ماي. الله. يا حلقة جنة دورة خصرك شمحلاك. الله. أظن طوفان صابيع ويا صابيعك يغرق جدمي من ممشاك. الله. يا من طرست كل غيم على جسم الجلدة متبخرة، انت اول سما وسمرة. الله. انت اول سما وسمرة، انت منين ما جيس الشرايين درب خمرة. الله. بنص رمانك ايش عايش؟ يا يمه. شوف الزنجيل لو شجرة. الله. من تعرق مساماتك تخبر فوق اغصانك حضن خضرة، ولو فلت شعرها نشوف لي الاشقر. الله. ولو فلت شعرها نشوف لي الاشقر، انت اول قطن اسمر. ايش عندك ويا السمر؟ اموت عليه. انت اول قطن اسمر، على قد رقتها من تنباس مكان البوسه يبقى اسبوع لون احمر. الله. على قد رقتها من تنباس مكان البوسه يبقى اسبوع لون احمر، يطيح شقد ورد مني وانكث من تمر بيه، نقطة ضعف من تصير قبال بنية حنطية. الله. سلامتك، فدورك.